السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمشاهدين والمشاهدات الكرام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت الفيديو ديالي يلقاكم بالصحة والعافية إن شاء الله. بغيت نشارك معكم تشكيلة جديدة في هاد الموديلات ديال القفطان والتكشيطة 2024، كنتمنى تنال إعجابكم. إلى عجبتكم ما تبخلوش عليا بالضغط على علامة اللايك ديالكم، كتخليني نقدم لكم كل ما هو جديد في عالم الموضة. الناس اللي أول مرة كيشاهدوا القناة، ما عليكم إلا تشاركوا في القناة وضغطوا على الجرس باش توصلكم كل ما هو جديد إن شاء الله. تحياتي للجميع وشكرا لكم على اختياركم لقناتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه خياطة كان مرة مرة كنشاركو معكم المرحلة ديال القفطان كيفاش كتخيط، كيفاش يعني كنديرو بعض اللقطات كيفاش كيتخيط القفطان. البداية ديال القفطان راه كيدوز على خمسة الناس عاد كيولوا قفطان أو التكشيطة، يعني خمسة الناس كيخدموا فيها عاد كيولوا قفطان ولا تكشيطة. هذه التكشيطة بنس الجزائري، قفطان عينو عقدة، يعني خياطة خفيفة ماشي هاد الطوب اللي فيه اللي مزوق. أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم، شكرا لكم ثانيا وتحياتي للجميع.